Bonjour mes stagiaires, on va voir avec vous un cas pratique concernant la fiscalité de l'entreprise. Mais dans ce vidéo, on va traiter maintenant un cas pratique concernant l'impôt sur les sociétés. On va liser les exercices, au fur et à mesure on va expliquer. La société Cuba est une société anonyme au capital 3 millions de dirhams entièrement libérés. Ça veut dire on va l'utiliser dans le cas s'il y en a des intérêts de compte courant. Dans la production et la commercialisation de peinture, il faut communiquer les informations afin de procéder à la déclaration fiscale. On a pour l'exercice 2014 résultat fiscal, cotisation minimale. Ici, on a résultat fiscal, on va déterminer par un taux de 10% ونقصوا والو كتساوي 24. الكوتيزاسيون مينيمال كتساوي 20 إذا الياس دو كتساوي 24 ici لأن لامبو دو كتر من الكوتيزاسيون مينيمال. وماشي تكون هنايا غنحتاجو لي زاكونت. بروميير اكونت غنفيرسيوها في ا ميزور باش نحتاجوها باش نقصوها من لياس ا ديكلاري ديال 2015. اذا 24 نقسموها على 4 كتساوي 6000. اذا شاك تريماس غنفيرسيو 6000 افون الاولى افون 31 3 الثانيه افون 36 الثالثه ابري افون 39 والاخريه افون 31 12. غنشوفو الاخر عندنا في 2015 عندنا واحد ريزولطا بينيفيس. نديرو الطابلو نديرو ار تي ونبقى نخرجو شيف دافير اذا برودوي امبوزا برودوي اكسيو برودوي برودوي فينونسي نقراو نشوفو و برودوي نون كورون نشوفو مال هادشي. و achat de matière première payé en espèces payé en espèces maximum 5000 درهم الاخرى انتيغري هادشي حدا كادو بوبليس 300 يونيتي غنعملو 1500 وخصنا تكون 110. وكادو بوبلي راه فيها لوسيك انتيري اجيو شارج ديكتيف انتيري دو كود كورون هنا ماشي نشوفو ونحسبو فيها اتونسيون بيناليتي اموند ا انتيغري. هنايا غنشوفو لي زانفورماسيون كومينا دي ديفيدوند اكزونري 100% de produits de cession des immobiliers, le reste de subvention. إذا نعملو التوتال ناقص 70 نحتاجوها في لا كوتيزاسيون مينيمال. في اتونسيون لو كود كورون عندنا 12% اوتوريزي 9% 800. ونشوفو الكابيتال عندنا كتر من 8 نحسبو 800 سي بيان. غنشوفوها حنا نديتيرمينيوها هي كالكول مونطون دي زاكوت لقيناها ريزولتا 240 كوتيزا 20. إذا لياس تيوريك هي 10. إذا لياس تيوريك نضربها في 10 24 ونقصو 0. وبويسك ليس تيوريك سوبرا كوتيزاسيون مينيمال لياس ديال 24. وهنايا نقولو بأن لو مونطون توتال دي زاكونت ان 2000 est égal à l'IS دو ديال شاك اكونت دو ايكال 25%. إذا لي دات ليميت هنا قلنا 6000 قبل 31 3 30 6 30 9 هادشي معروف راه شرحناها. ودابا ماشي نشوفو بالنسبة على بركة الريزولتا فيسكال ما عندناش مشكل فيها. وعندنا شيف دافير برودوي انجورا ديفيدوند اكزونوري 100% هادي طلع اكزونوري هنا. و برودوي نون كورون برودوي ان بوزابل هنا هاي سوبونسيون هادي نحتاجوها كوتيزاسيون مينيمال. اشا بيي ان اسبيس شنو قلنا 11000 لأن 16 ناقص 5 كتساوي 11 اري انتيغري. وماشي اري انتيغري ماشي 50% قلنا 5000 مبقاتش هادي. إذا حنا فهمنا كادو بوبليسيتي اش كنديرو كنقسمو كنلقاو الفالور سوبر ا 100 اري انتيغري كامله 45. لي زانتيري شارج ديكتيف لي زانتيري دو كود كورون عندنا 800 في 12 هذا اللي عطيناه وهو قال راس المال اذا 800 في 9. اذا الفرق اذا هي 24 اري انتيغري. ردوا البال دايما اللي عطيناه ناقص القانون. اذا البيناليتي عندنا 1500 شارج نو ديديكتيف. اذا كنجمعوا الطوطال هنا جمعنا هاي طلعش المهم جمعنا الطوطال كتساوي 340 والاخرى كتساوي 15500. اذا ريزولتا فيسكال 326000. ما كاينش ما عندناش شي حاجه ديال ريزولتا ديفيسيل من الاول قبل. اذا ما عندنا ما نديرو بها. اذا ريزولتا لياس دو غنشوفو 326 كتر من 300 غنضربوها في 17 ونص ابري موان 22500 كتساوي 34550. لا كوتيزاسيون مينيمال نعاودوها هو الشيف دافير بليس برودوي اكسيرا بليس سوبونسيون دون. اذا 0.8 اذا هنا نديرو بليس باش ما
تحفظوا هاد لي فورمول. اذا نديرو 53 برودوي 25 وهذه 85 ناقص 15 لان برودوي فينونسي ناقصو 15 500. ردوا البال ونزيدو 100,000 لان 170 ناقص 70 كتساوي 100,000 وزيرو 75 كتعطينا ها هي. اذا الشكل الكبير هي 84 ها هي. اذا في الحالة في السؤال الخامس نكتب لا كوليزاسيون. عندنا لي زاكونت 4 و لي زاكونت 25. اذا لي دو لو روليكا. لوريكا هي 14550 ناقص 24 كتساوي 10550. وخنا نفرساو هادي قبل 31/3 نفرساو لو بروميير اكونت اللي كتساوي 34550 ضربة 25% كتساوي 68. اذا لياس ابيي هو 10000 زائد 800 ماشي هو زائد 8637.5 كتساوي 19187. ميرسي دو فو اتونسيون اي جوسكا بروشين سيان. الله يرحم الوالدين ابوني باش تشجعونا وطرحوا لنا الاسئله في الكومونتير وحنا راه ان شاء الله نجاوبوا على اي سؤال. ولا عندكم شي موضوع ما فهمناش طرحوا ليا وانا ندير لكم في الفيديو نيسبليكيو. واي حاجه قلتوها لنا راه كندرسوها مزيان ومباغيين نحسنوا الجوده ونحسنوا المستوى ديالكم. ولا كاين شي حاجه انا موجود اي نتقبل اي كريتيك. ميرسي دو اتونسيون.